انا المفروض ازعل مش انت. عمر الغربة ما كانت فرحة، عمر الغربة ما كانت حاجة حلوة. الغربة جاية من كلمة غريب، والغربة معناها وحدة. محدش بيفكر انت بتحس بايه وانت نايم على سريرك بالليل، محدش بيبص لحتة ان انت لوحدك في بلد غريبة، محدش بيحس ان انت ما بتشوفش اهلك غير كل سنة مرة، غير كل سنتين مرة. كل الناس بصة ان انت في الغربة انت بتعبي فلوس في شكاير، ما يعرفوش انت بتعمل ايه، ما يعرفوش ان في ايام بتعدي عليك وانت مش لاقي تاكل، ما يعرفوش ان في ايام بتعدي عليك مفيش في جيبك الشيلين. كل الناس بصة ان انت عايش بره، انت عايش حياتك. لو نزلت صورة واحدة فيها وانت بتضحك خلاص انت اسعد واحد في الدنيا. ناس سطحية، محدش بيبص للحاجة اللي ورا دي، محدش بيشوف انت حاسس بايه. عند اصحابي بيزعلوا مني ان انا ما بسألش عليهم مع انهم في بيتهم، يعني المفروض انا اللي ازعل منهم ان هم ما بيسألوش، بس بقول كل واحد عنده مشاغله وعنده حياته. انا اللي في بلد غريبه، انا اللي لوحدي، انت اللي تسال عليا. ما تزعلش مني لما اقصر في حقك، عشان انا غصب عني انا مقصر في حق نفسي. التبس العذر للغريب، انا عايش في بلد لوحدي، انا معيش حد عزيز عليك او غالي عليك. اسال عليا، اسال عليا كل فتره، اتصل بيا انا هبسط، لكن ما تزعلش مني انا ما بسالش عليك. هو مين في فرق توقيت مثلا بيني وبين مصر؟ ساعتين، الساعتين بتفرق، ده الساعه بتفرق. في ناس بتتصل بيا وتزعل قوي ان انا ما بردش مثلا. يا جدعان انا مشغول في الجامعه، انا في داهيه. انت بتزعل ليه؟ انت بتزعل ليه دلوقتي؟ هنا انا هنا بجسمي، انما روحي وقلبي في مصر. امي، حبيبتي، اختي، اخويا، اهلي، كلهم في مصر. انا هنا بجسمي بس، لكن الروح بتاعتي في مصر. جسمي معي غير أن الروح عندكم، فالجسم في غربة والروح في وطن. فليعجب الناس مني أن لي بدن، لا روح فيه ولي روح بلا بدن. يبقى الوطن وطن مهما زاد فيه الألم، وتبقى الغربة كربة مهما ارتقى فيها السكن.